أول ما الباب اتفتح دخل منير وكان باين على وشه الرعب. انتوا سايبين باب الشقة مفتوح كده ليه؟ وبعدين فين شهد؟ أنا من الصبح قاعدة اتصل عليها والتليفون بتاعها مقفول. أنا قلقانة عليها قوي، ولأني مش معايا رقمك يا طنط جيت هنا دلوقتي علشان أطمن. طنط قعدت تبكي تاني. شهد خرجت من الصبح يا منير يا ابني وما رجعتش لغاية دلوقتي، والتليفون بتاعها فعلا مقفول. أنا مش عارفة أعمل إيه. رجع لي بنتي يا منير، أنا ماليش غيرها في الدنيا. منير اتصدم. ما تقلقيش يا طنط، أنا هعرف أرجعها. وانتي يا دليلة بعد إذنك، أنا عارف إن انت في وقت صعب قوي، بس معلش ممكن تخلي بالك من طنط، والنهار إن شاء الله مش هيطلع غير وشهد وسطيكم. مشي منير من هنا وأنا حاولت أهد طنط على قد ما أقدر. منير خرج واتصل بواحد. بقولك إيه، فاكر السلسلة اللي انت عملتها لي من فترة وكان فيها جهاز تتبع؟ أنا عاوزك بقى تحدد لي مكانها حالا، مفهوم؟ قفل منير التليفون وقعد يفتكر اللي حصل في المول لما سيبناه مع شهد لوحدهم. بعد ما خلصوا كل الحاجات اللي كانوا محتاجينها منير قال لشهد استني هنا دقيقة واحدة هجيلك على طول، اوعى تتحركي من المكان ده. فضلت شهد واقفة لوحدها لفترة ومنير بسرعة رجع لها قال لها يلا يا حبيبتي غمضي عينيك بسرعة ومن غير أي نقاش، اوعي تفتحيها. شهد استغربت بس سمعت كلامه. منير طلع السلسلة ولبسها لشهد. لما فتحت عينيها وحطت ايديها على السلسلة، الله يا منير ده حلو قوي بجد، ربنا يخليك ليا يا حبيبي، بس ايه بقى المناسبة؟ قال لها يا ست من غير اي مناسبة، هي عجبتني وشفتها انها تبقى حلوة عليكي فجبتها لك على طول. اهم حاجة مش عاوزك تقلعيها خالص يا شهد، مهما حصل اوعي تقلعيها، انت فاهمة؟ قالت له حاضر يا حبيبي مش هقلعها ابدا. يلا بقى علشان نروح لدليلة وزين، زمانهم خلصوا مستنينا وبصراحة انا جعانة قوي. فاق منير من شروده على صوت رسالة جات له على التليفون وفيها العنوان اللي موجود فيه شهد، وبسرعة اتحرك بالعربية بتاعته على المكان. وصل المكان وطلع السلاح بتاعه ودخل وقعد يدور على شهد. بعد شوية وصل للأوضة اللي كانت فيها شهد، كسر الباب ولما دخل لقاها مربوطة وشها كان كله دم. جري بسرعة عليها وفكها وقعد يفوق فيها بس ما كانتش بتفوق خالص. شالها بسرعة وجي يخرج بيها من المكان. دخل شخص ملثم وقال له على فين يا بطل؟ ما لسه بدري يا حبيبي، سيب بقى يا حلو اللي في ايدك دي احسن لك. منير قال له مش هسيبها. انت مين وعاوز منها ايه؟ لو على الفلوس انا ممكن اديلك الفلوس اللي انت عاوزها، بس كله الا شهد، انت فاهم؟ الراجل قعد يضحك. فلوس ايه يا ابو فلوس اللي انت بتحكي عنها؟ بقولك ايه، انا اصلا مش فايق للعب العيال بتاعك ده، سيبها يلا وامشي من هنا احسن ما تطلع من المكان ده جثة. وهنا دخل زين وحط المسدس بتاعه على دماغ الراجل الملثم. اللي يفكر يأذي اخويا هكسر له دماغه وهيبقى حفر قبره بنفسه. اخلص وقول انت مين وشغال تبع مين وعاوز ايه من شهد؟ الراجل قعد يضحك بسخرية. لا ده انا كده اطمنت عليها قوي، هسيبكم بقى دلوقتي، بس بقولك ايه يا منير، لو شهد حصل لها اي حاجة في يوم من الايام مفيش حد هيرحمك مني مهما كان مين، وقريب او هتعرف انا مين بالظبط، بس لما يجي الوقت المناسب. يلا سلام. وفجأة النور انطفى من المكان كله ورجع بعد ثواني وما كانش فيه اي حد موجود في الأوضة غير منير وزين وشهد اللي كانت معاهم. زين قال له يلا يا منير نمشي من هنا، مفيش وقت، لازم نودي شهد المستشفى، اتحرك بسرعة. منير بسرعة ركب العربية واخد شهد جنبه، اما زين كان سايق لغاية ما وصل على المستشفى ودخلت شهد غرفة الكشف. منير بص لزين، هو انت جيت ازاي يا زين وعرفت ازاي ان انا في المكان ده؟ قال له ده سؤال برضو يا صاحبي، انت من ساعة ما قلت لي ان انت قلقان على شهد ولازم تروح تطمن عليها وانا طلعت زي المجنون وراك، وبعدين فضلت ماشي وراك، ولما نزلت ورحت بيت اهلها وبعدين ركبت تاني في عربيتك من غير ما تحس كنت ماشي وراك طول الوقت لانه كنت عاوزة اطمن عليك. منير حضنه، انا مش عارف من غيرك كنت هعمل ايه، ربنا يخليك ليا يا زين يا رب ويقدرني ورد جمالك عليا. زين ضربه على دراعه، جمايل ايه يا عبيط اللي انت بتحكي عنها؟ انت ناسي ان انت اخويا ولا ايه؟ انت يا منير بالنسبة لي اكتر من اخ، والحمد لله ان شهد رجعت بالسلامة، خلونا بقى نفرح بيكم. خرجت الدكتورة الحمد لله هي كويسة، بس الظاهر كده ان جالها انهيار عصبي واغمى عليها ومحتاجة شوية راحة. يا ريت بقى تهتموا بها الفترة اللي جاية وان شاء الله بكرة هتقدر تخرج من المستشفى. زين بص لمنير، مش هينفع نبات معاها، يا ريت تتصل بوالدتها يا منير
علشان تيجي تقعد معاها. زمانها دلوقتي قاعدة قلقانة عليها قوي، ويلا بينا احنا نمشي من هنا وبكرة نجيلها من بدري. وفعلا منير سمع كلامه، وجيت انا وطنط وقعدنا مع شهد، ومنير مشي. تاني يوم زين راح الفيلا لأنه كان لازم يغير ملابسه ويروح الشركة. أول ما وصل ودخل من الباب كانت نسمة جوه وقاعدة مستنياه. أول ما شافته طلعت تجري عليه وحضنته. وحشتني قوي يا زين، انت كويس؟ انا عرفت اللي حصل لطنط واللي دليلة كمان عملته معاك. انا بجد اسفة قوي يا زين، ان شاء الله كله هيعدي يا حبيبي. زين بعدها عنه. شكرا قوي يا نسمة، بس يا ريت ما تجيبيش سيرتهم قدامي مرة تانية. الا قوليلي صحيح، هو سمير اخوكي فين؟ مختفي كده بقاله فترة، ما تعرفيش عنه اي حاجة؟ نسمة استغربت انه بيسأل عن اخوها. قالت لا يا زين، هو اتصل بيا من كام يوم وقال لي ان هو مع ناس اصحابه وكلها كام يوم وهيرجع. بس غريبة قوي، انت من امتى وانت بتسأل على سمير اخويا؟ هو انتوا اتصالحتوا ولا ايه؟ قال لها اخوكي بالنسبة لي ميت، انا بسأل عليه عادي لان شاكك بصراحة كده ان لها علاقة بموت مايا. اكيد عرفت ان هي ماتت مقتولة في شقة صاحب سمير، وصاحبه قال ان سمير هو اللي طلب منه الشقة لمايا. نسمة حست ان كلام زين صح وخافت على اخوها في الوقت ده. مستحيل اخويا يعمل حاجة زي كده، ولو يمكن هو اللي اخد الشقة اكيد هي اللي اتحايلت عليه علشان يشوف لها مكان تقعد فيه بعد ما اهلها طردوها. بصلها بكل برود. يمكن برضو، بس عايزة اقولك الحقيقة هتبان. المهم انت كنت جاية هنا ليه؟ محتاجة حاجة؟ قربت منه. في ايه يا زين؟ هو انا ما ينفعش اجيلك اطمن عليك على الاقل لو بصفتي بنت خالتك لحد ما يجي اليوم اللي تصدق فيه ان انا بحبك وابقى مراتك؟ نفسي تديني فرصة واحدة بس، نفسي تصدقني يا زين وتصدق مشاعري. قال لها نسمة انا بجد مش فايق للكلام بتاعك ده، وكمان عندي مواعيد مهمة لازم اروح الشركة دلوقتي. يا ريت بقى تبعدي ونبقى نتكلم بعدين في المواضيع دي. البيت بيتك يا نسمة. ابتسمت نسمة لزين وكانت فرحانة قوي لانه اول مرة ما كانش يزعق فيها. قالت له طيب تسمح لي عقبال ما تغير ملابسك استناك ونفطر مع بعض، وحشني الاكل معاك قوي، بعد اذنك ما تكسفنيش. قال لها ماشي يا ست نسمة، عن اذنك بقى هروح اخد الدش بتاعي وهنزل على طول، يكون بقى الفطار جاهز. طلع زين ونسمة ابتسمت ابتسامة نصر وقعدت تستناه. ظهر شخص تاني وكان ماسك صورة ريم ام شهد وبيتكلم معاها وبيقول لها عارف ان انت اتظلمت كتير قوي يا ريم، بس ما تقلقيش كله هينتهي قريب قوي، ما تقلقيش انا موجود. دخل عليه خالد في الوقت ده. وبعدين معاك بقى، هتفضل هنا لغاية امتى؟ ما انت عارف لو حد عرف بوجودك اكيد مش هيحصل خير، انت كده بتعرض حياتك للخطر. رد وقال مش قادر، انا بقالي كتير قوي مستخبي، انا جبت اخر خلاص، الحق لازم يرجع لاصحابه، انا بموت في الدقيقة 100 مرة، انا عندي احساس بالذنب هيموتني. اتكلم خالد، انا وعدتك ان انت هتظهر للكل، بس ارجوك مش دلوقتي، لازم أأمن حياتك الاول، وبعد اذنك ما تعملش اي حاجة تاني من ورايا. قال له حاضر يا خالد، ارجوك استعجل لان مش هقدر اصبر كتير، انا محتاج ارتاح، افهمني بقى ارجوك. قال له حاضر هعمل كل اللي اقدر عليه، ما تقلقش الحقوق هترجع لاصحابها قريب قوي، عن اذنك بقى علشان عندي شغل. شهد فاقت ومامتها حضنتها. كده يا بنتي تقلقيني عليك بالشكل ده؟ الحمد لله ان انت رجعت لي بالسلامة، لولا ربنا وبعدين منير كان زماني مت من الخوف عليكي. قالت لها بس يا ماما بعد الشر عنك يا حبيبتي، ما تقوليش الكلام ده تاني، انا موجودة معاكي اهو وعمري ما هسيبك ابدا، وبعدين اطمني ما حصلش اي حاجة. اتكلمت انا وقلت ما كفاية دراما بقى، اهي شهد رجعت ومالوش لازمة الكلام ده، ولا الدموع دي كمان لها لازمة، ولا انتوا كده غاويين نكد. ضحكت شهد وقالت يا بنتي ما تبطلي اللمضة بتاعتك دي، يعني حتى بعد ما اتجوزتي لسه زي ما انتي، ما تعقلي بقى يا ست دليلة، حرام عليك جوزك يا بنتي. ما قدرتش امسك دموعي اول ما جابت سيرة زين ولقيت طنط قامت وحضنتني. كده يا شهد ليه يا بنتي تفتح الموضوع ده دلوقتي؟ بس يا دليلة يا بنتي اهدي وكل حاجة هتتحل ان شاء الله. قلت لها ما تلوميش عليها يا طنط، وبعدين هي هتعرف منين؟ ما تقلقيش عليا انا كويسة قوي، انا برضو دليلة، هو انت نسيت ان انا قوية ولا ايه؟ شهد استغربت، هو في ايه يا جماعة؟ ايه اللي حصل وانا مش موجودة؟ ما تفهموني بعد اذنكم، وانا قاعدة كده مش فاهمة اي حاجة. وقبل ما حد يتكلم فينا دخل كريم ابن عمها وبسرعة مسك ايد شهد. انت كويسة يا شهد يا حبيبتي؟ ايه اللي حصل لك؟ طمنينا عليك يا شهد، انا اسف ان انا ما كنتش معاكي، بس غصب عني والله.
وهنا دخل منير وزق كريم بعيد عنها. ما تقلقش، هي أصلا مش محتاجالك، طول ما جوزها معاها يا أستاذ كريم مش هتحتاج لأي حد تاني، وبعد إذنك يا ريت ما تلمسهاش مرة تانية. كريم اتعصب. جوز مين يا جدع؟ ايه الكلام الفارغ اللي انت بتقوله ده؟ وبعدين ده هيبقى في أحلامك وبس. شهد مستحيل تكون لك في يوم من الأيام، ولو هضطر ان انا اموتك فيها لكن استحالة اسيبها لك. ولا انت ايه رأيك يا طنط؟ مامة شهد اتكلمت. يا كريم يا ابني افهم، شهد قلبها مش معاك، وانا مش هقدر اظلم بنتي ولا اظلمك انت كمان، وان شاء الله ربنا يعوضك بالاحسن منها. كريم قال معنى كده ان انتوا كلكم معاه ضدي. تمام، وانا قلت اللي عندي. شهد مش هتبقى الغير في يوم من الايام، وبكره تشوفوا بقى كريم هيعمل ايه. وخرج كريم ورزع الباب وراه. شهد قعدت تبكي. انا اسفه قوي يا منير على اللي حصل ده، خلاص ابعد عني، انا مش هسمح ان هو يأذيك في يوم من الايام بسببي. بقول لك ايه، روح بقى يا ابن الحلال وشوف نصيبك بعيد عني. كريم ابن عمي ده واحد مجنون، وانا خايفه يعمل لك اي حاجه انا ممكن اروح فيها لو اذاك. منير قرب منها ومسك ايديها. بس بقى يا بنتي يا هبله، انت ايه مستقليه بجوزك ولا ايه؟ ايه يا بنتي، ده انا اسد، واللي يقرب مني او من مراتي اكله بسناني. ولا ايه يا حماتي؟ ضحكت والدة شهد. عنده حق يا بنتي يا شهد، الواد ده اسد وابن اسد كمان، ربنا يحرسكم ويخليكم لبعض. وانت يا شهد عقلي وسيبوا جوزك يتصرف. شهد استغربت. ايه جوزك جوزك؟ من اول اليوم وانتوا قاعدين تقولوا جوزك، هو احنا اصلا لسه اتخطبنا علشان نتجوز؟ لسه بدر قوي على كلمة جوزك دي. اتكلم منير. لا يا حبيبتي مش بدر ولا حاجة، ما انا اصلا اتكلمت النهاردة مع حماتي وقررنا ان احنا بعد شهر هنعمل الخطوبة وكتب الكتاب والدخلة كله في يوم واحد. ايه رأيك بقى يا ست شهد؟ شهد قامت وقعدت تتنطط، كانت فرحانة قوي، وانا كمان كنت واقفة وفرحانة لفرحتها، واستأذنت علشان امشي لان حسيت ان انا تعبانة. اما زين كان في العربية واتصل والده بيه، قال له زين تعالى الفيلا بتاعتنا حالا، انا عاوزك في موضوع مهم، ممنوع اي اعتذار، يلا تعالى وانا مستنيك. وقفل التليفون في وشه من غير حتى ما يستنى يسمع رده. زين استغرب قوي ولف بالعربية وراح عند والده. اول ما وصل قال له خير يا بابا، انت عاوز مني ايه وليه صممت ان انا اجي في الوقت ده؟ اتفضل اتكلم، اقعد يا زين وهتفهم كل حاجة، لان في حقيقة لازم تعرفها ومش هينفع تفضل مستخبية عنك اكتر من كده. زين استغرب وحس ان هو قلقان قوي. ما تتكلم على طول يا بابا، في ايه؟ انا ما بحبش الطريقة دي خالص، ويا ريت تيجي دغري معايا في الكلام وتقول اللي عندك بسرعة. عم بدأ يتكلم مع زين ويقول له ايام الجامعة يا زين، لما عرفت ان مرات عمك مش بتحبني وبتحب اخويا الكبير كنت مصدوم قوي، ما كنتش عارفة اعمل ايه وما كنتش شايف قدامي. يومها رحت نايت كلاب وفضلت سهران، كنت قاعد اشرب وما بقتش حاسس بنفسي، وما كانش معايا اي حد. واحد من الناس اللي شغالين في المكان اتصلوا من التليفون بتاعي وردت عليهم واحدة زميلتي في الجامعة، وبعد شوية زميلتي دي جت علشان تاخدني من نايت كلاب. كنت عارف ان هي بتحبني بس انا بقى ما كنتش قادر اشوفها. المهم اخدتني في العربية بتاعتها وروحتني على الشقة بتاعتي علشان محدش من اهلي يشوفني بالمنظر ده. وبعد ما وصلنا الشقة قالت لي صابر لازم اسيبك دلوقتي، نام وهتصحى وهتبقى كويس ان شاء الله، ولو صحيت مصدع تبقى تشرب كوباية قهوة وان شاء الله هتبقى كويس. جت تمشي مسكتها من دراعها، قلت لها زينب ما تسيبينيش، انا بحبك قوي يا زينب، صدقيني هخليكي اسعد واحدة في الدنيا، اديني فرصة واحدة بس، صدقيني انا مش هقدر اعيش من غيرك. قالت ما تفوق بقى يا صابر، انا مش زينب ويا ريتني كنت هي علشان تحبني ربع حبك ليها، للأسف كله نصيب، سيبني امشي بقى دلوقتي ارجوك. ما قدرتش اسيبها وانا شايفها قدامي زينب. لا يا زينب مش هسيبك، انت ليا انا وبس، خليكي ملك العمر كله حتى لو غصب عنك. فضلت تصرخ علشان اسيبها، بس انا بقى كنت مغيب في الوقت ده، ما فوقتش غير تاني يوم وهي كانت جنبي وملابسها كانت متقطعة. اتصدمت، قمت وما كنتش عارفة اعمل ايه، وعدتها ان انا هتجوزها لان ملهاش ذنب في كل اللي حصل. ساعتها رجعت البيت وابويا اجبرني ان انا اتجوز نادية. زين قال له بعدين انا برضو مش فاهم حضرتك عاوز تقول ايه بالظبط، قلت لك اتكلم على طول، انا خلاص ما بقاش عندي صبر، كمل عم الكلام. وافقت ساعتها واتجوزت نادية، وزميلتي دي اختفت خالص، ما ظهرتش غير بعدها بشهرين وقالت ان هي حامل.
معرفتش اعمل ايه. صارحت نادية وقلت لها ان انا هتجوزها، بس نادية طبعا رفضت، قالت ان احنا هناخد الطفل ويتكتب باسمها، لا اما بقى هتفضحني قدام العيلة كلها. خفت ان ابويا يحرمني من الميراث. ساعتها وافقت يا ابني غصب عني. زين اتصدم من الكلام اللي سمعه. انت قصدك ايه يعني؟ يعني نادية ما تبقاش امي؟ ازاي الكلام ده؟ مستحيل الكلام ده يبقى حقيقي. طيب لو صح، امي الحقيقية فين؟ وازاي سابتني لكم بالسهولة دي كل السنين اللي فاتت دي؟ قال لامك دي غلبانة، كانت خايفة عليك ان انت تعيش من غير اب ويتقال عليك ابن حرام، علشان كده وافقت بالعافية، بشرط ان هي دايما تكون حواليا وهي موجودة. وقررت ان انا بطل ظلم فيها وعرفك الحقيقة، هي محتاجالك قوي. زين دموعها بدأت تنزل وبسرعة مسحها. مين هي ام الحقيقية؟ انا لازم اشوفها. قول لي اسمها وعنوانها ايه؟ يلا يا بابا. عم قال له امك تبقى ندى السكرتيرة بتاعتي. زين اتصدم وقام مشي من قدامه. اما انا كنت في البيت لوحدي وفجأة الباب خبط. كنت فاكرة ان شهد وطنط هما اللي رجعوا من بره بعد ما دادا خرجت وراحت لهم بالملابس اللي هيرجعوا بيها. اول ما فتحت الباب اتصدمت صدمة كبيرة قوي. يا ترى مين الشخص اللي راح لدليلة في الوقت ده؟ وهيبقى عاوز منها ايه ورد فعلها؟ ومين الشخص اللي خطف شهد؟ وايه علاقته بخالد؟ كريم ناوي يتصرف ازاي؟ وسمير فين؟ ونسمة هتعمل ايه مع زين؟ منير هيسكت على اللي حصل ولا هيتصرف ازاي؟ زين هيعمل ايه بعد كل اللي عرفه عن والدته؟ رد فعله هيكون ايه اول ما يشوف ندى قدامه؟ كل ده واكتر هنعرفه مع بعض الحلقة الجاية ان شاء الله. عاوزة اقول لكم ان الاحداث اللي جاية هتبقى حلوة جدا، علشان كده ياريت محدش يتأخر، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، واشوفكم بكرة على خير يا اجمل متابعين.